صباح الخير، صباح النور. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، صحتكم مزيانه. المغال 5 سي البلوز امبورطون. دونك اليوم نهار الثلاث، مرحبا بكم في فيديو جديد او فلوق جديد غدا الصباح. دونك غادي دوزو معايا طول لا جورني ان شاء الله. ما عرفتش شنو هاد الصداع، يمكن عند لي فوازان شي واحد كيتقب بالشجر. اليوم يفي غري، يفي با بو، الجو مغيم كئيب، تو سكو فولي، ولكن واخا هكاك ضروري ما خصنا نوضو نديرو لي زاكتيفيتي اللي خاصهم يدارو في لا جورني ديالنا. سوف كو بارفوا الجو ما كيشجعش، هادشي اللي وقع ليا اليوم. دونك فقت مع 6 فريمون كانت شتا. دونك بقيت غير في بلاصي. بديت الخدمه مع 6 ديال الصباح، دوكو فقت مع 5:30. خديت كويس ديال الماء فيه الحامض اي سي تو. ميم مون بتي داج ما خديتوش، دابا هادي 12:30 و جاني الجوع. دونك جاني الجوع، غادي نديكم معايا لاكويزين باش نوجدو شي حاجه نقرب. و سي لو مومون عطيو لو كور ديالكم او الجسم ديالكم الوقيته المناسبه باش يتحيدوا منه جميع السموم. ويمكن كاخصائيه في التغذيه دوري في هاد الفيديوهات اللي غادي يجيو من هنا لقدام نبارطاجي معكم وصفات هكا اللي كتكون بلوز او موان صحيه ولكن جديده، دي زاستوس اللي كينفعوا بزاف باش كيديتوكسيكيو او لا كيحيدوا السموم من الجسم ديالكم. دونك من هنا لقدام ان شاء الله. هو ماشي ديما، حيت قلت لكم انا بحياتي راه ماشي هيلتي 100%، ولكن جو مو في بليزير و جو مونج هيلتي دو طون اوتر. دونك ما كنحرمش راسي و اون ميم طون ما كنضرش الجسم ديالي. دونك هكا وهكا، وهادشي اللي خاصكم ديروا اون فوا توصلوا لو بوا ايديال ديالكم او لا لو بوا بوت ديالكم. دونك عندك واحد 5 ولا 4 كيلو، تو تاتاك لي ريجيم ديالك ماشي مشكل، تو تو فورس، حيت الا بغينا شي حاجه زوينه ضروري خصنا نصبروا. مي اون فوا كنوصلوا لهداك لو بوا تما عندنا الحق نبقاو نديرو هكا وهكا، ماشي مشكل. دونك اليوم غادي نوجد واحد الفطور اللي غادي يكون بلوز او موان صحي، وغادي نديكم معايا حيت فيه الجوع. بغيت شي حاجه باقي ما عرفت الصراحه شنو غادي نوجد، مي غالبا غادي يكون ان توست وما عرفتش. ما عرفتش. المهم غادي نديكم معايا وغادي ندير بكم جوله في الصالون ديالي، واخا مازال ما كملش نهائيا. يمكن واصله في 20% في لو صالون ديالي. دونك جو سوي با ساتيسفيت منه، ولكن هذا ما كيمنعش انني نعطيكم افكار شويه. نقول لكم لو تيم اللي غادا عليه حتى نتوما تعاونيني، حيت بزاف ديال الحوايج باقا حابسه فيهم، مازال ما عرفت الصراحه باش نكمل او لا. المهم عندي دي زيدي، ولكن غادي نبروبوزيهم عليكم وانتم تخليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير. ما نعطيكمش بزاف ونتلاقاو في لا كويزين. اول حاجه نسخنوا الماء. غادي ندير لي توست في الفران، افوكادو، غادي ندير توست افوكا سيتروناد، وغادي ندير لي زو بوشي جو بونس. غادي ندير الماء يغلي. دونك اول حاجه نوجدوا لا تارتينا افوكا ديالنا. اول حاجه غندير شويه ديال لي غرين دو شيا مع الماء باش يطيبوا شويه. جو بونس درت بزاف. لا درت ليهم شي شويه ديال الماء، غنخلطهم وغادي نخليهم حتى يتنفخوا شي شويه، وعاد ابري نجي باش نكمل لكم لا ريسيت. Alors d'abord je vais m'attaquer la tartine avocat. غناخد غير النص، والنص يكون شويه صغير. فوالا.
دونك غادي ناخذ ان بو سيترون شويه المليحه غادي ناخذ هاد لو بوافغ ولا البزار اللي سميتو لي 5 بي، فيه 5 ديال الانواع ديال البزار، الاحمر الكحل المهم هذا سميتو لي 5 بي، هو اللي كيجي في هاد لي توست لذيذ بزاف. فريمون شويه ديال الثومه، انا باقا عندي هنايا غير شويه ماشي بزاف. فوالا باش تنجحوا لوف بوشي ديالكم هو اون فوا كيكون كيغلي غتحطوا بعدا البيضه ديالكم بوندون 10 ديال لي سكوند، غير بحال غادي تولف داك الماء اللي فيه وصافي. دونك 1 2 فوالا سي بون. دونك ها هي دابا بحال ولفات هذيك لا طومبيراتور، ودابا عاد غادي نجي ونفقسها ديريكتومون لداخل. مي افون غادي ندير واحد شي شويه ديال الخل صافي، ما غاديش نفقسها، هي غادي تجمع ليها داك البيض باش نوريكم. فوالا صافي هذاك البيض ديالها غادي تلوى عليها. اي فوالا غادي ندير نفس الحاجه البيضه الاخرى حيت عندي جوج ديال لي توست. فوالا جابي لي تارتيني بلافوكا اللي اسيزونيت مع شويه ديال الحامض مليحه وبزيره. هاد لافوكا اللي جات ليا ما غاديش طيب باسكو غادي ندير اون سالاد في الغدا اللي غادي نبارطاجي معكم ضروري الوصفه ديال الغدا. دونك ما غاديش طيب، غادي نخليها وابري غادي نجيب لي زو بوشي اللي درت. ضروري نزيدو هاد شويه ديال البزار هو اللي كيلذذ من الفوق. اي سي بون ما غنزيد مليحه لا والو. دونك لي توست راهم واجدين ليا. دونك دابا غادي ندوز باش نوجد معكم لو بارفي اللي غادي ندير بلي غرين دو شيا. فوالا دونك هاهما لي غرين دو شيا مع الماشي كيفاش تنفخو فريمون كتولي لا كونتيتي كبيره. دونك فريمون غير معلقه صغيره ولا معلقه كبيره على حسب نتوما شحال كتبغيو. ابري غادي ديروا لو ياغورت اللي بغيتو، غتختاروا لا سافور اللي بغيتو. انا عندي مع فاني دونك غادي ندير فاني. كنستعمل هذا ديال رايب حيت كيجيني زوين بزاف وخفيف. لي غرين دو شيف في الوصفات اللي كديروا واخا غير هكا تلوحوهم فوق الخبز فوق هكا مثلا جو بوفي تو سامبلومون نرميهم هنايا فوق لي توست. فريمون فيهم بزاف ديال المنافع و يسون تري تري ريش اون بروتيين. وغادي تستعملوا ان فروي دو فوتر شوا. انا غادي ناخذ البنان هو اللي كيعجبني صراحه مع هاد الوصفه. اي فوالا هكا غيكون عندنا لو بارفي واجد. لي توست واجدين، غيبقى لينا كويس ديال اتاي. فوالا لي شيري انا صايبت الفطور دابا غنمشي نفطر
ونتمعن فريمون في هذا الفطور باسكو فيا المود ديال الجوع. داكشي علاش درتو هكا شي شويه كونسيستون باش حيت ما غاديش نتغدى زعما دغيا، غنخلي الغدا شي شويه معطل. راكم عارفين الراجل ما كيجيش بكري وكلشي. دونك نمشي نتغدى نتفرج شي شويه ونرتاح شي شويه. بريسك دابا ساليت الخدمه ديالي، هادشي علاش كيعجبني نبدا بكري، كنحيد فريمون كلشي اللي عليا باش كتبقى ليا هكا توت لا جورني قدامي. وابخي نرجع معكم من لو صالون نهضروا عليه شي شويه، تشوفوا الافكار اللي درت والافكار اللي باغا ندير. وتنتوما نيزيتي با انكم تخليو لي اون كومونتير الافكار زعما اللي يقدروا يعاونوني بور لو صالون. دونك هادشي نهضروا فيه من دابا شي شويه. غولي شيري، دونك مقبيله ما هزيتش لا كاميرا، ولكن تقريبا هادي واحد الساعه ولا ساعه ونص وانا جالسه على المونتاج. فوالا دونك جو سي اون بلان مونتاج، حيت اليوم خصني نحط لكم واحد لو فلوغ اللي غتكونوا شفتوه قبل من هذا، ونديرها معكم مع 7:30 ان شاء الله. دونك جيساي دو فير فيت ان شاء الله باش يبقى لي الوقت نكسبورتيه ونامبورتيه عاوتاني في يوتيوب، حيت سا برون بو بلوس دو طون. نقاد لا مينياتور اوسي، دونك غادي نزيد واحد الساعه بحال هكاك وصافي. دونك غير زيد لا كاميرا باش نقول لكم زعما شنو كندير باش تعرفوا الوقت فين كيضيع ليا وفين كيمشي. دونك فوالا غادي نمونتي لا فيديو، خدمه راني ساليتها، و اون فوا نديرها تاكسبورتا غادي نوض باش ندير لكم لو سالون تور. دونك بقاو معايا. واخيرا حتى تاكسبورتا. عرفتي راه دابا كتجيكم نتوما دغيا اون سكوند هانتوما فسميتو فريمون راسي عييت من البيسي فريمون عييت. دونك دابا نوضو باش نمشيو نوريكم لو صالون، نعطيكم الافكار وتعطوني نتوما الافكار. المهم هاد لا فيديو صراحه سي سورتو ان بارطاج بيني وبينكم. دونك نتمنى انكم ما تبخلوش عليا صراحه بالافكار ديالكم حيت فريمون محتاجهم. دونك نقلب الكاميرا وغادي نبدا. دخله فريمون عندي هنايا لو صالون. الوغ غادي نبداو باول حاجه هما تسولتوني عليها بزاف بكم بزاف بكم. الوغ هاد لا كومود سي لا كومود اللي كانت عندي في لا شامبر اكوشي ديالي القديمه. باش نوضح لكم الامر شي شويه، غيبان لكم هنايا واحد شي شويه ديال الخشب، غير باش نشرح لكم انها كانت كامله ديال الخشب، وانا ديتها عند مولزاج وقلت ليه يركب ليا كامله مرايات. دونك كل حاجه قطعها بوحدها ولصقها. هادشي نورمالمون يمكن لكم ديروه بوحدكم، غير انا جيفيت شي شويه التماره ما كاينلاش. ومازال غادي نشري ليها شنو كيسميوهم هادوك اللعيبات منين كيتجروا. بغيت هادوك ديال الكريستال ومازال فريمون ما لقيتهمش. جو بونس غادي نكومونديهم من ان سيت شينوا، حيت كنقول الحاجه الوحيده اللي كتعكزني هي انني نصبر واحد الشهر زعما على لا ليفريزون. لا عرفتوا نتوما فين كيتباعوا قولوهم ليا، حيت مشيت للبريكوما، مشيت للدروغريات، المهم خليت فين قلبت. يبان لكم هاد لي بوجوار هادي عندي وحده كبيره ووحده صغيره. الوغ بوغ هاد لي بوجوار هادو كنت خديتهم من ايكيا، مي فريمون شحال هادي وماشي ايكيا ديال المغرب. دونك فريمون شحال هادي، مي ما عرفتش واش كاينين دابا تما ولا ما كاينينش. ودرت ليهم هاد لي بوجي هادو سونتور فاني، هادو كنت خديتهم تما من ايكيا ديال المغرب. هادو الرائحه ديالهم زوينه بزاف. الوغ هذا وهذا باش نجمع لكم بجوجهم في دقه واحده. الوغ هنايا عندي غير واحد لابوجي اللي كنت يمكن خديتها من نياتو ولا ما نعرف. المهم اون بوجي تري سامبل حيت هي اللي جاتني هنايا. دونك بالنسبه لهاد الجوج هادو كنت خديتهم من عند واحد كيبيع داكشي ديال القديم، داكشي اللي كيجيبوا من برا. راه ديما كنقول لكم كناخذ من عنده، كاين في خميسات. دونك فوالا كنبقى نضرب عنده مرات ليله، وكيبقاو يبانوا ليا هكا دي بون اوكازيون بحال التويشيات هادو. دابا كنقرب وغادي تفهموا. الوغ غادي نبداو بهذا لو بليد هذا اللي دايره هنايا. هذا لو بليد اللي كيعجبني بزاف سي ان ستيل بربر ولا ان ستيل تراديسيونيل شي شويه، حيت هذه هي لا توش اللي باغا ندير في لو صالون، شي شويه خشب تراديسيونيل. ما باغاش يكون مودرن 100%، ما باغاش يكون بلدي 100%. هذا كنت خديته من الشاون بشي 250 درهم ولا 300 درهم ولا ما بقيت عاقله. مي فريمون كبير. هنا راه طاوياه على 4 ولا ما عرف 6، فريمون كبير وفيه هاد لي بونبون هادو. الوغ بور لي كانابي ما شريتهمش. هذا ديتو عند الطابيسي هو اللي خدموا ليا في خميسه حتى هو. مي التوب كنت خديتهم من درب غلف في القريعه. الوغ التوب ها هو كيفاش داير، جيسبر يكون كيبان لكم، مي جو بونس كيبان. الوغ التوب كنت خديته ب60 درهم المترو، الوغ كو لقيتو غالي بزاف دي ماغازان. يمكن شي 200 درهم المترو باش كنت لقيته ولا ما عقلتش. مي فريمون سيتي اون تري بون افير. واصلا ضرب غلف زعما غير بلا ما تبقاو تقولبوا تمشيو عند لي ماغازان دو لوكس وداكشي، ديريكتومون ضرب غلف اشتري التوب اللي خاصك بعينك مغمضين زعما كتشاطري على خاطرك وكلشي. اي جي جامي ريغريتي انني نشري هذا التوب، واخا هو مبيض مي فريمون ما زعما ما كيتوسخش ليا، وراك كنجلسوا فيه زعما هو فين كناكلوا دابا وكلشي.
واخا كاين داك لو صالون الاخر، مي انا عزيز عليا زعما حاجتي اللي كنقادها ماشي للضياف، تنقادها عليا نجلس فيها ونتمرح فيها زعما ندير داكشي اللي مرتاحه فيه. هنايا دايره هاد لي كوسان، دونك هادشي كامل قادو ليا طابيسي. دونك هاد الثوب هذا تا هو كنت خديته معاه، هذا في درب غلف، هذا كان فريمون رخيص ما عقلتش بزاف. وهذا حتى هو مهم بثلاثه خديتهم في درب غلف، هادو كانوا رخاص. هذا اللي كان غالي ب 60 درهم، زعما راه غالي. الوغ هذا كنت دايره في الدار القديمه الا عقلتو ان غيدو، وباش ندير ان غابيل درت هكا مخيده هنا ومخيده هنا باش يعطيني داك لو غابيل. سوف كو دابا كيما كتشوفوا السرجم عندي فريمون شاد ليا من الطرف حتى للطرف. مازال قولوا لي عافاك واش ندير دوك شنو كيسميوهم، واش ندير فريمون ريدو سامبل في هاد لا كولور هادي، بغيت ندير في هاد لا كولور زعما ديال الثوب، اولا ندير شنو كيتسموا هذوك اللي مشات ليا الكلمه مشات لي ستور فوالا، ولا ندير ان ستور زعما شاد من الطرف من الطرف. صراحه مازال جيزيت حتى داك لي في هكا كيكون توب كيجي زوين، ولكن مازال ما عرفتش. المهم هادشي كامل عافاكم، خليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير حيت فريمون غنقرا كلشي وغادي ناخذهم بعين الاعتبار. دونك فوالا هادو هما لي كولور اللي درت، فريمون كنت باغا شي حاجه هكا تكون بارده وخفيفه. الوغ هنايا في لو كوان دايره هاد لا بلونط هادي صافي، هادي سي ما بلونط بريفيري ديال الدار كامله. فوالا دونك غير باش نعمر هكا لو كوان. وهنايا كاين لو كانابي وفيه هاد لي دو كوسان، هادو كنت خديتهم من مرجان ب 99 درهم الوحده. دابا راه دايرين فيهم دي بروموسيون، سوف كو ما بقاتش لا ميم كاليتي، حيت انا خديت واحد اخرين في لوغوس كنت بارطاجيتهم معكم، مي سي با دو تو لا بون كاليتي بحال هادو فريمون كتحسي بهم صحاحين وقاصحين، الاخرين فريمون خفافين وغير كتشديهم الريش ديالهم كيطير. بون كنت خديت جوج، وحده هنايا وحده هنايا. وهنايا عاوتاني في لو كوان دايره هاد لا بلونط هادي اللي كتجي على هاد الشكل هذا، جو بونس هادو عقلتو عليهم اللي فيهم داك الغريس ديال الخشب صافي باش تعطي اون توش دو فيردور هنايا لو صالون. هاد لو كانابي هذا حتى هو راه فحالو فحال لي اون فاس معاه فوالا. دونك ريان دو سبيسيال كيما قلت لكم كلهم فيهم 2 متر. وهنايا الفوق كاين هاد لو طابلو هذا راه كبير فريمون كبير، كيعطي فريمون ضارب على العين زعما معمر البلاصه بزاف. الوغ هذا تا هو كنت خديته من عند هذاك خينا اللي كيبيع داكشي القديم، كيجيبوا داكشي ديال فرنسا القديم وداكشي تا هو كان. الوغ هذا كنت خديته 150 درهم من عنده، ولكن صراحه ما عندي لاش نقول لكم لو بري باسكو هذاك ماشي كيجيب حبه حبه، يعني غير انت وزهرك كتمشي كضربي عليه طليله وصافي. هادشي اللي كاين صافي. وهنايا في لو كوان اون تروازيام بلونط فوالا كاينه هذه اللي حاضره شي شويه هي اللي درتها هنايا. و ابري غادي نجيو للزربيه، سي مون كود كور وهي اللي كنحماق عليها فريمون في هاد لا بياس كامله. الزربيه سي ان ستيل حتى هي بربر تراديسيونيل، كتدي شي شويه لو بليد واخا هي في لو باج وفيها لي كولور ديال لي كوسان باش يديروا ان رابيل. الوغ هادي كان جابها ليا بابا، في جاتني فريمون مع لو ستيل. في الاول كنت دايره واحده اخرى ديال هوتلين وصافي فاش جاب ليا بابا هادي فرحت. طبله خديتها من ايكيا ب 600 درهم. الوغ هذه سي الطبله الكبيره حيت فيهم 3 ديال لي طاي، كاينه هذه سي لا غروند، كاينه لا موين، وكاينه ديك لا توت بوتيت لي كاري. الوغ هذه خديتها ب 600 درهم والمتوسطه كاينه ب 400 درهم. الوغ هذه جو بونس الا ما خفت نكذب ما عرفت شحال فيها صراحه، والله ما عرفت. المهم ما كتكونش كتباع بالزجاجه، الزجاجه عاد درتها عند مول الزاج حيت كناكلوا عليها وفاش كتمسحي ما كيتمسحش مزيان. دونك الزاج فوالا دونك درت الزاج على بد الماكله وداكشي. ابري هنايا في ليطاجير لتحت دايره غير هاد لي سيت دو طابل هادو ديال الخيش باش يعطيوني حتى هما لو رابيل ديال الخشب ديال داكشي تراديسيونيل. دونك جو سوي توجور في لو تيم. الوغ هادو حتى هما كنت خديتهم من ايكيا مي ما عقلتش بشحال صراحه. كاينه هاد لا بورتيزان اللي دايره فيها لي تيزان، المهم هما بداو كيخواو. هادي كنت خديتها من لا ميزون دو موند، كنت خديتها يمكن بشي 150 درهم ولا 200 درهم ما عقلتش. حتى هي سي ان ستيل فانتيج الا بغينا نقولوا. ابري هنايا فوق لا طابل دايره هاد لو بلاطو هذا ديال الخشب باش يعطيني ان رابيل الزريبيه ولا هنا ولا هذاك الشيء ديال الخيش. المهم راكم فهمتوا، جو بونس راكم فهمتوا لو تيم اللي بغيت ندير. الوغ هذا كنت خديته من اكسيون. هنايا درت هاد لا بلونط هادي كانت عندي فريمون، هادي كانت عند ماما شحال هادي وكنت خديتها لها. ابري خديت لها هاد السطيل هذا من ايكيا، هاد السطيل كيدير ب 15 درهم راه معروفين. و ابري عندي هاد لو ديفوزور اللي كنت خديت من لاكاسا، كنت بارطاجيته معكم الا كنتو عقلتوا عليه، وكنت قلت لكم خديته في هاد لو دوغي باش يجيني مع فوالا مع لو صالون
وهذا الطبيقه هذه اللي غزاله بزاف هي جاتني مع لو تيم داكشي بلدي فهمتوا بلدي مودرن شي شويه. الوغ غادي دايره فيها لي فروي دايره فيها لي فروي. وهذه كان جابتها ليا واحد صاحبه ماما مي هادو اي سون اون فونط راه كاع هادوك الناس اللي كيبيعوا الديكورات وداكشي راه كيبيعوهم. الحاجه اللي زدت سي كو هنايا عندي السقف فيه الخشب باش يعطيني لو رابيل ديال لو صالون فهمتوني شنو بغيت ندير جو بونس. المهم داكشي ديال الخشب المهم فهاد لو تيم هذا. دونك ابري شنو كاين هو ان هنايا عندي ان غران اسباس اللي انا كنقول غادي ندير اون طابله مونجي يدو هذا التريبيه من هنا. دونك هنا عندي هاد لو موبل هنايا وهنا قلت غادي ندير اون غران طابله مونجي ولا غادي ندير ان ال مي انا ان ال حيت عندي هذاك لو موف جو بونس كو راه ديجا بارطاجيتو معكم مي مره اخرى غادي ندير لكم دويره في الصالون الموف. مي انا كنقول صراحه اون طابله مونجي مي مازال ما عرفتش ان غون طابي وندير هنايا اون طابله مونجي. دونك فوالا صافي هكا كيجي لو صالون. مازال لو ريدو غادي يبدل كومبليتمون ديكور حيت شتو كيبان بحال هكا بحال خاوي مي فريمون اون فوا غادي ندير الريدو فريمون غادي يجي عاطي. دونك كان هذا هو لو صالون تور ولا ميني صالون تور حيت مازال ما كاملش. مازال غادي لا طابله مونجي حتى هي غادي تعطي لو شارم لو ريدو حتى هو غيعطي لو شارم. عندي خصني نزيد واحد لو موبل تيفي ماشي تيفي ولكن غادي يجي غير من تحتها باسكو عندي التلفازه ديجا معلقه ما وريتها لكمش ما هي اللي اون فاس ديريكتومون مع لو صالون. صافي هادشي اللي كاين صافي فريمون كنت انسبيري هكا من يوتيوب من لي صالون تور تاع انا. دونك سي بور سا جو بارطاج معكم هكا لي زيدي حيت عارفه بزاف ديال الناس تيكونوا حايرين في الافكار ديالهم. اوسي كاينه واحد لابليكاسيون اللي سميتها بينترست عندها بزاف ديال لي زيدي كناخذ منها بزاف ديال لي زيدي كتعاوني بزاف. حاولوا تانستاليوها حتى هي صراحه زوينه سواء بور لا كويزين لا شامبر كوشي لي صالون فيها ميم داكشي ديال لا كويزين لي ريسيت وكلشي. سي اون تري بيل ابليكاسيون المهم زوينه غادي تنفعكم سي سور. صافي هذا مكان انا رجعت معكم شحال تقريبا واحد ساعه ونص ولا ساعتين من اخر مره المهم هضرت معكم اكسبورتيت لا فيديو امبورتيتها دخلتها في يوتيوب اي فوالا خليتها اون مود بوبليك اي فوالا كنت كنقرا التعاليق ديالكم الزوينين كالعاده. شكرا لكم بزاف على الحب ديالكم على الدعم ديالكم على التشجيعات ديالكم على اي حاجه. دونك دابا دخلت باش نوجدوا الغديوه ديالنا غدا عشاء حيت فريمون هاد الغدا هذا معطل واحد الوصفه اللي زوينه بزاف وخفيفه ودغيا فريمون فيت في مي لذيذه بزاف ويمكن لكم ديروها بزاف ديال المكونات. دونك افو دو شوازير. دونك انا غادي ندير داكشي اللي عندي متوفر عندي في الدار ديالي. ما تديوش على هاد الروينه هذه اللي فوق الثلاجه كل نهار كنصبح كنقول غادي نخويها ما كتخواش تما غتبقى. فوالا دونك اول حاجه غادي نبدا بها في هاد الوصفه انني غادي نشحر شي شويه ديال البصله مليحه مزيره تخليها تحرني الكمون شويه ديال الثومه بودر صافي. دونك نخليها البصله هذه حتى تشحر وتنزل واحد شي شويه ماشي بزاف غير نحس بها انها دخلها الطياب. فوالا الوغ من بعد ما تشحرت ليا البصله ديالي غنزيد عليها الكفته فيها شي ملحه. المهم غتعطروها باش ما بغيتو زعما باعشاب مسلمه اللي غتحبوا نتوما او العطريه بحال دابا ديروا عطريه مكسيكان حتى هي كتجي معاها زوينه. شويه الثومه شويه ديال التخميره واحد شويه ديال الصوجا على لاصوص الصوجا صافي. وغادي نخليها طيب ومع هاد البصيله هادي فوالا. من بعد ما حسيت بها طابت غادي نزيد عليها واحد المعلقه صغيره ديال لاصوص طوماط الله اكبر كبير. دونك هي الكاسه ديالي من بعد ما طابت غادي نحطوها في واحد الاناء. انا اونطخ طون درت اون بتيت سالاد تنوريكم من بعد شنو درت فيها. هنا ممكن لكم تزيدوا لو فرomاج اللي بغيتو. نورمالمون الوصفه الاسيديه كيزيدوا فيها لو شيدار. انا غادي نخلط
ما بين لو فرomاج روج، حيت انا صراحه كيجيني فرomاج روج حتى واحد ما كيغومبلاصيه، وغادي نزيد لها شي شويه ديال فرomاج شيدر. دونك ما حدها سخونه باش منين نحرك يذوب فيها هذا الفرomاج هذا. فوالا دونك ها هو الخليط ديالي هنايا واجد، الكفيته مع الفرomاج والبصيله. هنا ذوبت شي شويه ديال الزبده، وهنايا غادي ناخذ هذا لو بان تورتيا ولا كل واحد المهم كيسميه، هذا الصغيور هذا. دونك انا كناخذ هذا لا مارك هذه، راه غتلقاوها في كاع لي كونط سورفاس، مرجان، كارفور وكلشي. دونك صافي غادي نجيو غادي نبداو نعمرو. فوالا ندير واحد شي شويه هنايا باش يلصق ليا كاع الزبده. فوالا واحد الثانيه كتدخل الفرن، درت بابي كويسون وغادي نستف هادو حتى نكمل داكشي اللي عندي حتى كيتسالى ليا الخليط ونرجع معكم. فوالا ها هما من بعد ما استفتهم. دونك هاد الزبده اللي بقات ليا غندهنها بهم من الفوق. هي نورمالمون كيتقلاو، مي دو بريفيرونس انا غادي نخشيهم في الفران، غير غندهنهم هكا شي شويه بالزبده من الفوق باش يتحمروا ليا وصافي وندخلهم. وهادشي اللي كاين. بولا صرا درت فيها مطيشه، خيار، فليفله، درت هنايا ديك لاصوص ديال لافوكا اللي شات ليا قبيله من الفطور اللي كنت قلت لكم، طون، سوريمي، مايس، جو بونس كو سي تو. صافي غادي نخلط هاد المكونات كامله مع بعضياتها. دونك اون فوا يطيبوا ونرجع معكم باش نوريكم الطبيله ديالنا كيفاش جات. دونك كيما قلت لكم غنتغداو نتعشاو سميوها اللي بغيتو، و سا سرا اون ابريميدي ولا اون سواري نتفليكس نشوفو شي فيلم نتغداو ونتفرجوا فيه سي تو. دونك اليوم ما خرجتش، ما درت حتى شي حاجه فريمون غير الدار. دونك بارطاجيت معكم لا جورني ديالي كما هي بلا زياده بلا نقصان، ونتمنى ان هاد الوصفات اللي عطيتكم يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم. الا بغيتوني نزيد هكا نعطيكم وصفات اللي كيكونوا ساهلين بحال هكا، عموني بلي بوس بلو، لو بارطاج ديال لي فيديو ديالي ولي كومونتير كالعاده. كنت كنقرا دابا التعاليق ديال لا فيديو ولا لو فلوق السابق اللي حطيت، شكرا والله فريمون كلامكم كيفرحني كل مره. اي فوالا دونك وصلنا للنهايه ديال لو فلوق، باسكو ما غاديش ندير شي حاجه داكسترا اوردينير في العشيه باغ الدوش، راكم عارفين لي سوان داكشي هذا. ما كنبغيكم بزاف بزاف. باب الانستغرام ديالي ما تنساوش تتابعوني عليه، ونتلاقاكم من هنا لا فيديو الجايه. تشاو تشاو.